خلودي. يلا شو بده؟ اكيد بده يعني العاب عشان بس اتعب وبتصير اكل، ما بدي اياه، اليوم صايمة انا، يوم رمضان. شو بده؟ يا الله خليني ارد. إيه الو، إيه شو بدك خلودة؟ شو؟ يا زلمة زي المخطوفين؟ مخطوفين؟ شو بدنا نسوي انا هلا؟ انه العالم كلها عم تدور عليه وبيته مهجور؟ مين خاطفهم؟ شخص غريب؟ يا الله، هلا كيف بدنا نلاقيهم نحنا؟ العالم كلها عم تدور عليه وما عم يلاقوه. خلودة، يا شخص الغريب اخذهم. يا هلا كيف بدنا؟ انا بعرف وين هذا البيت، بعرف. okay okay يلا خلينا نروح انا والماما. استنى هلا بنجي. يا لازم نروح. لا لا ماما، ماما ماما، يا ماما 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 ماما. لك لك شبك يا فاطمة؟ لك عبيد الدنيا الساح، شبكي؟ لك ماما، شو في؟ لك اتصل لي خلودة وقال لي. شو بده خلودة؟ خلودة لا تقولي لي اني بدك تروحوا تلعبوا بالحديقة، هلا ما بيصير. لا. انتوا صايمين. لا لا. شو؟ لك قال لي يزن وزين مخطوفين. يي ولي على قامتي، لا شو هالخبر هذا لك فطومة؟ لا والله لا قولي غير هالحكي. والله قال لي. ومين خاطفهم؟ الشخص الغريب. يخرب بيته. خلودة تتذكري؟ ياخ يخرب بيته، لك ما حلو يتعلم؟ لك على اساس كان بالسجن، شلون هيك؟ طلع يخرب بيته هالشخص الغريب. انه هرب. يخرب بيته هالشخص الغريب، ما عم نعرف نخلص منه. والشرطة كمان عم يدوروا عليه، ما عم يلاقوا. يلا ان شاء الله ان شاء الله بيلاقوه. شو هلا بدنا نعمل يا فطومة؟ لازم لازم نروح نساعد يزن وزين. اي والله لازم نروح نساعدهم يا فطومة. ياخ ياخ يا عيني امهم هلا بكون خطي قلقانة عليهم. يا حرام يا حرام. يلا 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 فطومة، لازم لازم نروح. مزبوط مزبوط. يلا فطومة يلا يلا تعالي تعالي ماما، قومي قومي خلينا نروح. قومي يا عمري، قومي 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 خلينا نروح. بس فطومة تعالي اقول لك، انت بتعرفي وين رايح؟ وين؟ بعرف، لا تتذكري لما ساعدنا خلودة بالبيت المهجور؟ ايه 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 والله هذا بعرفه. يلا يلا لك خلينا نروح. يلا يا فطومة يلا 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 يا عمري، يلا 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 فطومة عجلي، اطلعي اطلعي فطومة، روحي روحي. فطومي خلينا ندور هون كمان. فطومي لحظة ماما، خاف يكون المكان خطير. فطومي فطومي شوي شوي ماما، تعالي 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 ماما، ابقي حدي، تعالي تعالي خليني كعمشتك فطومي. فطومي أنا خايفة ماما، أنا خايفة فطومي. عم بيقولوا بهذا المكان، بعتقد بتلاقيه هون. معقول نلاقيه هون فطومي؟ معقول نلاقيه هون ليزن وزين؟ شوي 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 فطومي، خاف المكان خطير، خاف الشخص الغريب. تعالي تعالي فطومي، فوتي ماما شوي شوي. في نصيح، شو رايك نصيح له ليزن وزين؟ بس خاف يكون هون الشخص الغريب كامشهم ويروح يأذينا نحن كمان ويخطفنا معهم. فطومي شو بدنا نعمل؟ تعالي تعالي شوي شوي فطومي. فطومي ماما خلينا نكون حذرين، خلينا نكون حذرين وندور قرنة قرنة. أنا متأكدة إنه بهذا المطرح عم بيقولوا كلهم إني بهذا المكان، هذا المكان جايبهم الشخص المجهول، جابهم لهذا المكان. فطومي تعالي تعالي ندور قرنة قرنة، تعالي نبدأ من هون. تعالي تعالي، لازم ما نطالع صوت، ما بتعرف شو بيكون مثل مخبينا. فطومي تعالي نلقي نظرة في فطومي. تعالي تعالي ماما نمشي. فطومي فطومي ماما تعالي نصيح يزن وزين بصوت خفيف. صيحي ماما شوي شوي. يزن زين انتو هون؟ إذا انتو هون عطونا عطونا صوت، نحن جايين ننقذكم، نحن بنحبكم. بركي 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 الشخص المجهول مسكر لهم تمون وحاطين لهم لزة من هون. معقولة؟ بس كانوا إلا بيطالعوا حركة. يزن زين انتو هون؟ ماما كيف تقعدوا؟ ما في مكان اصلا. تعالي تعالي، بعتقد مانن هون فطومي، مانن هون. تعالي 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 ماما، تعالي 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 ندور بغير مطرح. يا رب نلاقيهم ونردهم لامهم. الخطاي بكون امهم كثير قلقانة عليهم. فطومي شوي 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 شوي، انا كمان بخاف عليكي انتي فطومي. واو شو هذا المكان الغريب هذا؟ اخ شو هذا فطومي؟ تعالي ماما، ماما انا خايفة عليكي فطومي. يا الله. شو هالمكان المهجور هذا يا ربي دخيلك انا. ما في حدا ماما، شوف ما في حدا. صيحي، خلينا نصيح يا زان زين. ماما قلت لك انه بتطلع صوت، حاطين بركة سمعونا يا فطومة. تعالي تعالي ماما، تعالي تعالي نشوف شو في هون حوالي البيت هذا المهجور. تعالي نلقي نظرة نطلع شوي. فطومة احذري فطومة لا تقعي من هون. فطومة فطومة من هون من الشباك، بس خلينا نطلع شو في شو ما في حوالي البيت نكتشف. تعالي تعالي يا الله شو هذا، يا الله يا الله في شيء فطومة، مبين عليك شيء ماما. تعالي تعالي مبين شيء لتحت. wow كيف المكان فطومة بيرعب. تعالي تعالي ماما شوي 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 شوي، احذري ماما احذري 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 شوي شوي. يا الله يا الله معقولة هن بهذا المكان يا فطومة؟ لحظة ماما استنيني، اوعى تتركيني فطومة، اوعى تتركيني، ما عم بقدر امشي، رجلي رجلي من الرعبة فطومة. تعالي شوف بهذا المكان، تعالي فوتي. مبين حدا هون؟ في حدا هون يا زان زين؟ انتو هون؟ لك ردوا علينا اذا انتو هون. يا الله شو المكان بيرعب. فطومة تعالي، وين رحتي لك فطومة؟ خليكي معاي ماما، خليكي معاي فطومة. معقولة هون؟ شو هذا المكان؟ ما في حدا. تعالي تعالي نشوف مكان فطومة. شو هالمكان؟ كأنه في حدا عايش هون. فطومة انت ملاحظة هيك ولا لا؟ تعالي نشوف. يا ليكي في حبل، شكلهم هربانين، شكلهم شكل الشخص المجهول اخذهم لمطرح تاني. يا علي يا الله ما لحقناه لهون يا فطومة. هربانين هربانين. يعني شو، يعني شو برأيك اخذهم الشخص المجهول لمكان تاني ولا هن هربانين؟ لا ورجعانين لامهم؟ لا خلينا نتصل لامهم. ان شاء الله ان شاء الله يا رب يكون هربانين. يا اخ لك الحبل لساته هدول كانوا هون مربوطين يا فطومة. يا اخ يا اخ يا رب يكون راجعين لامهم. قومي قومي فطومة خلينا نرجع للبيت، خلينا نرجع للبيت ونتصل لامهم ونتاكد انه هن رجعوا على البيت ولا لا. قومي يا فطومة قومي يا عمري قومي قومي، تعالي تعالي خاف يكون مكان خطير ماما. تعالي تعالي خاف يكون مكان خطير علينا فطومة، خلينا نروح. يلا اساس اجينا على البيت. يلا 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 فطومة فوتي فوتي فطومة فطومة فطومة، ولا الموبايل فطومة، جيبي لي الموبايل ماما، خليني اتصل لامهم واتاكد ان شاء الله يكون رجعوا لامهم. يلا فطومة روحي جيبي لي الموبايل عجلي. تعالي تعالي فطومة، هاتي هاتي ماما، هاتي هاتي تعالي فطومة. يلا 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 خليني الاقي رقم عالم الفت. ايه عم بيرن. ايه الو الو عالم الفت، مرحبا كيفك؟ طمنيني طمنوني عنكم. يزن وزين رجعوا على البيت؟ عن جد؟ ايه عن جد؟ ايه الف الحمد لله الف الحمد لله. نحن رحنا على هذا المكان وما لقيناهم. ايه الف الحمد لله رب العالمين، اكيد اكيد رجعوا على البيت. ايه الف الحمد لله على سلامتهم، انا بهنيكي كثير بسلامتهم. ايه الحمد لله رب العالمين. طيب اعطيني، طيب شلون رجعوا على البيت؟ عن جد هن كانوا قوايا فكوا حالهم ورجعوا؟ wow والله ابطال ما شاء الله عليهم، الله يحمي لك اياهم يا رب، الله يحمي لك اياهم يا رب، ما شاء الله عليهم. يعني هن فكوا حالهم بحالهم ورجعوا على البيت لحالهم. هي الف الحمد لله. وانتم اشتكيتوا على الشرطة، والشرطة هلا عم تدور على هذا الشخص المجهول اللي كان خاطفهم. اي والله اي والله لازم لازم يا رب يا رب يا رب يحبسوه، يلاقوه يحبسوه يا رب ويحطوه بالحبس. ايه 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 انا برجع اهنيكي بسلامته. الله يسلمك، ابقى زورونا. يلا يلا بتوصيني شيء؟ سلامتك، الله معك، مع السلامة. يي الف الحمد لله. فطومة فطومة هن طلعوا ابطال، فاكين حالهم ورايحين، كانوا مربوطين وملزق تمهم، ضالين محاولين يا فطومة لحتى مفكين حالهم ورجعانين. ما شاء الله عليهم شو ابطال فطومة، الله يحميهم ويخليهم لامهم يا فطومة. يي الف الحمد لله الف الحمد لله يا فطومة. يلا احبابي هذا كان الفيديو لليوم، لا تنسوا تحطوا لنا like واشتراك وبنحبكم كثير. يلا bye. wow في حبل، معناتها كانوا هون يا فطومة. لك فطومة يا حرام، لك هدول كانوا هون واخذهم. ماما لك ماما خلص لا تبكي عمري، يا الله يا ربي دخيلك يا رب يا رب ان شاء الله يلتقوا. خلص ماما لا تبكي لا تبكي عليهم خلص. لك ماما هلا بيرجعوا خلص. تعالي يا عمري تعالي. فطومة فطومة ماما والله محتارة اليوم شو اطبخ. لك هالطبيخ كل نهار عم يحيرني. طيب شو بدي اعمل اليوم؟ بس قولي لي على طبخه اطبخها. يا الله شو بدي اطبخ، شو بدي اطبخ يا ربي دخيلك، انا والله محتارة والله كثير كثير محتارة، عم بحتار كثير برمضان شو اطبخ يا فطومه. فكري معي طبخه. يا الله شو عم يرن الهاتف. مين هي عالم الفت، يا ترى شو بدها يا فطومه؟ تعالي شوف شو بدها. ايه الو، اهلين عالم الفت. ايه اهلين والله الحمد لله، انت كيفك؟ كيفون يزن وزين ورؤوف وضياء؟ والله نحن فطومه كثير مليحة. ايه شو عم بتقولي؟ لا لا ياخ، هيلين وهيفي مخطوفين؟ لا لك وين؟ ياخ يا حرام، هلا ليالي السمرة كثير بتزعل علي والاخطاي. يا حرام شو بيكون هلا وضعها؟ لك ما عرفتوا مين الخاطف؟ شخص مجهول؟ يخرب بيت هالشخص المجهول، ما عاد نعرف نخلص منه، يخرب بيته واللي عليه. ايه ما عرفتوا وين المكان وين اخذهم وكيف؟ عم بيقولوا بالحديقة ورا بيت صغير. أنا يمكن بعتقد بعرف هاي الحديقة، عن جد أنا بعرفها. إيه إيه بعرفها هاي الحديقة. إيه إيه هلا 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 وحالا رح أروح أنا وفطومة وأشوف لعل وعسى إن شاء الله ننقذهم. إيه والله بعرف. يلا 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 بشوفك على خير. ماشي يلا، الله يعطيك العافية لأني خبرتيني. ماشي يلا bye، الله معك. فطومة ماما سمعتيني شو قلت؟ قال هيلين وهيفي مخطوفين، شخص غريب اخذهم يا ماما، اخذهم على حديقة ورا بيت صغير. شو رايك نروح نشوف؟ okay. قومي فطومي خلينا ننقذها حرام. فطومي ماما يلا ماما عجلي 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 خلينا نشوف. ماما انتبهي على الطريق، يلا يلا ماما يلا عجلي حبيبتي، يلا خلينا نشوف مكان هيلين وهيفي لنشوفهم يا ترى بهي الحديقة اللي انا ظني فيها. تعالي فطومي يلا ماما يلا عجلي ماما ما في وقت، انزلي انزلي ماما يلا يلا يا عمري يلا. يا رب يا رب يا رب يا رب لا يا فطومي يا رب، ونرجع لأمه يا فطومي. يا الله من هالشخص المجهول هذا اللي دائما هيك عم بيعمل. صدقيني ما اكمشه يا فطومي، هذا اللي عمل له قتله حشك ولبك. هذا هالشخص المجهول اللي كل يوم عم يخطف، كل يوم والثاني عم يخطف الاولاد. يلا فطومي يلا ماما يلا يلا خلينا نروح، بركة ان شاء الله بنلاقي هيلين وهيفي وبنرجع لامهم ليالي السمراء. يلا فطومي يلا يا عمري يلا. يلا ماما ليكي بعتقد هون هي هي الحديقة فطومة. ماما يلا فطومة هي وصلنا على الحديقة. ليكي ليكي فطومة بعتقد هداك البيت الصغير، هداك البيت اللي عم يقولوا عنه الصغير. شايفتيه ماما؟ شايفتيه؟ فطومة خليكي معاي، خليكي معاي ماما. لحظة فطومة، فطومة هي هي الحديقة، هي هي الحديقة. تعالي نشوف هذا البيت الصغير ماما، من هون من هون. هاتي ايدك، هاتي ايدك يا عمري هاتي. تعالي نشوف يا فطومة إذا هن هون ورا هذا البيت الصغير. خليكي فطومة، خليكي حذرة ماما، شوي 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 فطومة، شوي شوي. تعالي تعالي نشوف فطومة، تعالي فطومة. هذا هو البيت الصغير، هي الحديقة ليكي، مو هيك؟ مو مثل اللي قالت علي عالم الفات؟ اي والله. تعي فطومة تعالي ماما، خليكي حذرة، تعالي نشوف في شي ورا هذا البيت. ها هون فاضي. تعالي تعالي ماما خليكي حذرة فطومة، شوي شوي فطومة ماما، شوي شوي. wow في حبل، معناتها كانوا هون يا فطومة. لك فطومة يا حرام، لك هدول كانوا هون واخذوا للشخص الغريب، يمكن اخذوا لمكان تاني. معقولة؟ ياخ والله نفس المطرح اللي قالت عليه عالم الفت. اي والله يا فطومة شو بدنا نعمل؟ تعالي تعالي نتصل نشوف ان شاء الله يكون رجعوا لامهم. شو رايك؟ وين الموبايل يا انا، وين الموبايل؟ خليني اطالعه. عليكم. ايه ايه الو الو، ما عم بيردوا. الو مرحبا ليالي سمرة، كيفك؟ كيف صحتك؟ لك طمنيني عن هيلين وهيفي، رجعوا على البيت ان شاء الله؟ نحن اجينا للمكان ما لقينا غير حبل بالارض. عن جد؟ اخذوا لمكان تاني مجهول؟ وبده مصاري منكم. قد ايه بده مصاري؟ بده $1,000,000. ياخ يلي على قلب ولي علي. ياخ وانتم منين راح تجيبوا له $1,000,000؟ ياخ يلا يلا يلا، انتم خبرتوا الشرطة؟ هو هذا انسب حل الشرطة. اي والله انسب حل الشرطة. اي والله هذا انسب حل الشرطة. إيه يلا يلا يلا، ان شاء الله بيرجعوا لك سالمين غانمين. يلا يا رب يا رب دخيلك، يلا الله معك الله معك. سمعتي يا فطومة؟ قال هذا الشخص المجهول اخذهم لمكان ثاني. فطومة شو رأيك؟ قالوا طالب منهم مصاري، لك $1,000,000 بده. يا لي علي، لو بيبيعوا الفوق والتحت ما بيجيبوا هذا المبلغ يا فطومة. ياخ يا الله منه، لك يخرب بيته ولي على قلبه. يا الله دخيلك انا يا فطومة. ياخ لك كيف الحبل يا فطومة، هون كانوا مربوطين يا حرام. شايفة يا فطومة؟ كانوا مربوطين هون يا حرام. يخرب بيته هذا الشخص المجهول. تعالي تعالي ارميه ماما، ارميه ارميه، خلي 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 يا فطومة. يلا يلا ماما تعالي تعالي نروح على البيت، روح ماما تعالي نرجع على البيت. والله حزنت كثير يا فطومة، شو بدنا نعمل؟ والله زعلانة يا الله يا ربي. لا أول يا فطومة، تعالي تعالي ماما نرجع على البيت، تعالي. يلا يا فطومة، يلا ماما لا تزعلي، هلا ان شاء الله بيلاقوهم. فطومة انت زعلانة على هيلين وهيفي؟ يلا ماما ان شاء الله هلا بيلاقوهم. ماما الشرطة عم تدور عليهم. يلا يا عمري حاجتك زعل. يلا فطومة خلينا نروح على البيت ماما، هلا بس نروح على البيت ان شاء الله بيطمنونا عنهم. يلا فطومة يلا يا عمري، ان شاء الله يا عمري بيرجعوا لامهم ليالي سمرة سالمين غانمين يا رب دخيلك انا يا رب يا رب. فطومة ما لنا غير الدعاء، هلا ما بنحسن نعمل شيء لحتى الا ندعي لهول، ان شاء الله يرجعوا بخير وسلامة يا رب يا رب. يلا فطومة ماما لا تزعلي، لا تزعلي يا عمري لا تزعلي. يلا يلا فطومة يلا ماما، لك يلا خلص فطومة، لك حاجتك زعل ماما. لك يلا فطومة خلينا نوصل على البيت ماما، بعرف وانا كمان زعلانة مثلك. يلا ماما يلا حبيبتي امشي يا عمري امشي، والله بعرفك زعلانة على هيلين وهيفي وانا كمان مثلك زعلانة. يلا ماما ان شاء الله هلا بيلاقوهم ان شاء الله. يلا ماما يلا حبيبتي يلا، ها قربنا نوصل على البيت. ماما لك ماما خلص لا تبكي عمري، يا الله يا ربي دخيلك يا رب يا رب ان شاء الله يلتقوا. خلص ماما لا تبكي لا تبكي علي خلص. لك ماما هلا بيرجعوا، خلص تعالي يا عمري تعالي تعالي، خلص لا تزعلي ماما. يلا يلا حبيبتي خلص عدي عدي ماما، خلص ارتاحي ارتاحي ماما ارتاحي ارتاحي، لا تزعلي يا عمري، لا تزعلي لا تزعلي حبيبتي. يلا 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 خدي نظارتك ماما لا تنكسر، خليها هون. يلا يلا يا عمري خلص انا راح اتصل بركة ان شاء الله بيكون في خبر. يا ربي دخيلك انا، يا ربي دخيلك انا، بركة بيكون في شي خبر يا رب دخيلك انا يا الله. ها بنت حلال هي اتصلت، اي والله هي عالم الفت. تعال شوف بركة ان شاء الله عندها اخبار كويسة فطومة. يلا يلا يلا، ايه الو عالم الفت طمنيني عن جد الشرطة كمشته لهذا الشخص اللي كان خاطف هيلين وهيوي ورجعوا لأمال. ايه الف الحمد لله. لك فطومة افرحي ماما، لك افرحي فطومة، لك كثير فطومة زعلت علي وكانت عم تبكي هلا. يلا فطومة يا هي الحمد لله، لك والله هالبشارة بتسوى ملايين الدنيا. هي شكرا لك شكرا لك اتصلتي وخبرتيني. هي الف الحمد لله. هي شكرا شكرا. يلا الله معك مع السلامة. هي شفتي فطومة يا حرام رجعوا الحمد لله، رجعوا لأمول. هي الف الحمد لله. يلا خلص افرحي فطومة، خلص ماما يا حرام فطومة شو زعلت. خلص فطومة يلا ماما شو راح الزعل فرحتي؟ يلا يا عمري يلا احبابي، هذا كان الفيديو لليوم. لا تنسوا تحطوا لنا like واشتراك وبنحبكم كثير. يلا bye.